مرحبا بكم حبيباتي في فيديو جديد على قناتي، toujours مع الادخار والافكار. اليوم حبيت ندير حاجة اللي هي جديدة عنا في الجزائر، عندها عام يا ربي، اللي هي منحه البطالة. منحه البطالة حبيت نقسمها للناس العزاب، العازبات، منهم ذكور ولا اناث. انا كتبت العازبه لكن ايضا ذكور داخلين في هذا الموضوع. شوفوا البنات، الحاجة الاكيده باللي هذه المنحة ماهيش دائمة. حنا كل عم بالنا باللي الدولة بدات تعيط على الناس اللي ما عندهمش des formations باش يديروا les formations، لانها تكمل هذاك العام وتحل les contrats وتبدا تعمل لك تدخلي تخدمي. ça veut dire واش عندك درك الفرق بين انك خدامه ومش خدامه. البطالة هذه تعودي خدامة راح تروح منها transport، اللبسة تولي ما تقعدش ليك، لكن يحكم لك صباط ولا veste ما عادش تحكم لك à vie، تولي كل شهرين تشري، OK، plus الماكلة لبرا، هذه كل des charges لازم تخلصاها. OK، واش تعملي درك ولا واش تعمل انت درك؟ استغلوا ال période هذه اللي انتم ماكمش خدامين ومش obligé عليكم تخرجوا لبرا. واش ديروا؟ شوفوا، انا نحكي مع البنات لكن ايضا الذكور يقدروا يطبقوا نفس الحكاية. باش بديت لكم مواد التجميل هنا، مش انت تهزي 1300 وتشري مواد تجميل la marque، هذه راهي مش logique. la marque راهي تشرى للناس اللي تخلص في 5 و6 و10 ملايين. هنا تشري مواد التجميل على قد حالك، déodorant، قرعه ريحه، ولا تشري écran solaire ال prix تاعو يكون موالم ال budget تاعك، مش تشري لي écran يدير 500,000 وانت تهزي في 1300. هذه الاولى، مواد التجميل. كاين stick، كاين اللي تحافظ اول حاجة على نظافتك. كي نقول مواد التجميل، تحافظ اول حاجة على نظافتك وثاني حاجة على اناقتك قدام الناس. تحبي تشري écran، تشري fond de teint، rouge à lèvres، في المقدور تاعك وديما في ميزانيتك. الملابس كي نقول 200,000 معناها 200 200، مادامك مش تخرجي لبرا معناها الملابس تاعك راكي مستحفظه به، معناها اللبسه تاعك راهي جديده، راكي مش كل دقيقة وانت لبرا كيما وحده خدامه. OK، شهرين، كل 3 شهور، كل 4 شهور شري حوايج ملاحة تاع 600,000، تاع 800,000 وهي ماشية. لهنا لو تكوني مع دار اهلك عاوني باباك ساعات في les factures تاع électricité، ساعات شري لهم اللحم، ساعات كل مرة عاوني الاهل تاعك باش ربي يبارك لك فيها. هنا بعد ما نحو les charges هذم الكل تبقى لك الادخار 700,000. 700,000 هذه في العام راح تلمي 8 ملايين و400. إلا كنتي حابة تخيطي راح تشري لك la machine تاع الخياطة. إذا كنتي حابة تعملي حفافة راح تعمل لك شوية bricolage، تقدري تكري بها في بلاصة تاع quartier normal. وعام اخر، العام الاخر قادرة انك تشري الحوايج séchoir، plaque، وهذيك الحوايج الرقيقة تاع الحفافة. الا كنتي par exemple حابة تحلي outil تاع informatique، خبي كيما نقولوا العام هذا تاع الكرا، العام الاخر اشري بيرو، شري حوايجك. OK، هنا كي نقول الكرا الناس ما تقولش لي الكرا غالي ب2 ملايين 3 ملايين. سامحيني، الانسان راح يبدا بالداي بشوية يكري في بلاصة شوية متقيه، شوية ناقص، local يكون صغير. هذه الناس اللي حابة تخرج لبرا. لا كنتي في الدار حبيتي ديري حلويات تكفيك largement، تشري four، تشري لك السلعة تاع الكاطو. لا كنتي حابة خياطة قلت تشري ال machine تاع الخياطة. هذه فكرتي بالنسبة للعزاب. ايضا للذكوره، تحب تعمل نصبة تعمل لك 8 ملايين نصبة، حاب دير حاجة تاع دخان، تاع حاجة هك، تقدر دير لك 8 ملايين، يعني دير حاجة وقادر انك تسلف وترجع ولا تصبر عامين يتلموا لك 16 مليون. صح فيها صبر 16 مليون، بصح تقضي لك امر وتحل عليك ازمه. وديما كيما حكيت لكم في التقسيم تاع قبل، الانسان لازم ي investi في سواردو، لازم يستثمر في سواردو، مش تبقي غير توكلي تشربي وترقدي. لا، لازم تخمي شوية واش راح ديري، كيف راح تطوري حياتك. الا كنتي من النوع اللي مستقنعه باللي عندك ما كيش حابة تطوري حياتك، راح تقعدي هكا ديما تشكي، ديما ما عنديش، ديما ما تلحقنيش. هذاك حاجتك وهذيك حاجتك. لكن صدقوني، الفرصة انك تكوني عازبه ولا عازب، قصدي تكون célibataire، اي فرصة لا تعوض للاستثمار. صدقوني ما عندك حتى charge. انا نقول لكم مع تجربه، ندمت اني راطيت هذيك la période اللي كنت فيها célibataire وما استثمرتش صوارتي bien comme il faut. ان شاء الله الفيديو تاع اليوم يكون عجبكم. ما تنسوليش بالاشتراك ودعمي بال like لعجبكم الفيديو. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.